السلام عليكم. هنتعرف مع بعض في الحلقة دي على موضوعين مهمين خالص. مفيش أي مشروع فيو جي اس هيخلو منهم. الموضوع الأول هو الكونديشنال ريندرنج، ودي طبعا هو الشرط اللي بيخليني أتحكم في ظهور العنصر بتاعي على الشاشة. يعني إمتى العنصر بتاعي المفروض يظهر على الشاشة. الحاجة التانية وهي الليست ريندرنج، وده طبعا بيديني إمكانية التحكم في تكرار العنصر بتاعي على الشاشة. وطبعا لو احنا عندنا خلفية عن لغات البرمجة، فاحنا عندنا الكونديشنال ريندرنج بتتمثل في الاف والاف إلس وغيرها يعني. وكذلك الليست ريندرنج بتتمثل في الفور لوب. فخلينا نتعرف عليهم اكتر. وتعالوا نتعرف على الكونديشنال ريندرنج، وده طبعا من خلال دايركتيف بيوفره لنا فيو جي اس، وهو في داش اف، واللي من خلاله بنقدر نديله اكسبريشن قيمته المفروض تبقى ترو او فولس، وبناء على كده بيتم رسم العنصر بتاعنا على الضم او على الشاشة بتاعتنا. وطبعا هنا ناخد بالنا من حاجة مهمة، ان في داش اف او الدايركتيف ده هو بيعمل ري ريندر للعنصر، يعني بيرسمه او هو موجود بالفعل في الضم او مش موجود خالص. وممكن نستخدم معاه طبعا في داش إلس علشان نقدر نطبع الحاجة في حالة لو الشرط بتاعي مش هيتحقق. فده طبعا مرتبط بالفي داش اف. وكمان نقدر نعمل لو احنا عندنا احتمالات كتير، نقدر نستخدم الفي داش إلس داش اف، لان ده بيديني طبعا لو انا عندي اكتر من احتمال زي ما انتوا شايفين كده. وعندي كمان حاجة أخيرة، إن إحنا ممكن أصلا نجمع أكتر من عنصر مع بعض علشان نديلهم كونديشن معين. لو إحنا مش عايزين نعمل رابر من خلال عنصر هيتعمل له ريندر زي الديف مثلا، فاحنا ممكن نستخدم التمبلت علشان نستخدمه في حالة لو احنا عايزين نعمل كونديشن على مجموعة عناصر. طب ليه نستخدم التمبلت؟ لان التمبلت مش بيحصل له ريندر اصلا في الصفحة بتاعتي، ففيو كومبايلر نفسه مش بيقراه كعنصر بيتعمل له ريندر، لكن هو بيستخدم كجروب كده نقدر نجمع فيه العناصر بتاعتي وهكذا. وتعالوا نتعرف على دايركتيف برضو مهم تبع الكونديشنال ريندرنج، وهو الفي داش شو. والفي داش شو هو نفس الفي داش اف، يعني بياخد اكسبريشن وبيخفي العنصر بتاعي او بيظهره بناء على الكونديشن الموجود بترو او فولس. لكن طبعا في فرق جوهري موجود ما بين الاتنين، خلينا نشوفهم مع بعض. زي ما انتوا شايفين في المثال هنا، هنعمل متغير اسمه فيزابل، القيمة بتاعته بترو، وهنديه للفي داش اف والفي داش شو، وهنشوف لما القيمة بتكون بترو هيعمل ايه ولما تكون بفولس هتعمل ايه. طبعا القيمة لما بتكون بترو فالعنصر عادي بيظهر معايا هنا وبيظهر معايا هنا، مفيش اي مشكلة. تعالوا بقى نقلب القيمة بتاعتنا الفولس، وبعد كده نفتح الاليمنت تاب او الاليمنت تاب بتاعة البراوزر. لما نعمل انسبكت اليمنت عندي في البراوزر اللي احنا بنستخدمه، وخلينا نشوف ايه اللي هيحصل معانا. لو بصينا كده لما قلبنا القيمة الفولس، هنلاقي ان الفي داش اف العنصر بيختفي تماما من على الضم، يعني هو اصلا مش موجود، وبيستبدله بس بكومنت بسيط كده علشان يعرف مكانه لما ترجع القيمة بايه، بترو. بينما في الفي داش شو هو عمل عملية ديسبلاي نون فقط، يعني اصلا العنصر موجود على الضم بس مخفي، ليس اكثر ولا اقل. فده فرق جوهري جدا بيدينا امكانية استعمال الحاجة بناء على السيناريو المناسب قدامنا في الكود. فنيجي هنا بقى نشوف امتى نستخدم ده وامتى نستخدم ده. طبعا نستخدم الفي داش اف في حالة ايه؟ في حالة لو انا عندي عنصر ما بيحصلهوش عملية توجل كتير، يعني انا مش بغير الاستيتس بتاعته بشكل كبير او كتير في الكومبوننت بتاعتي. في الحالة دي نستخدم في داش اف. ليه؟ لان في داش اف بتعمل ري ريندر للعنصر كامل كل مرة الكونديشن بتاعي بيتحقق. يعني هنا بيدي كوست اعلى في عملية الايه، في عملية انشاء العنصر نفسه، يعني كل مرة بينشئه بشكل جديد، فده طبعا بيدي كوست اعلى. لكن طبعا هو في الاول بيكون الكوست بتاعه اقل في الظهور، لان هو ممكن يكون بفولس فمش هيظهر معايا خالص. بينما في الفي ده الشو هو التوجل بتاعي مش بيكون فيه مشكلة، الكوست بتاعه اقل. ليه؟ لان انا بظهره مرة واحدة في الاول، وبعد كده بديله اونلاين ستايل ديسبلاي نون فقط لا غير. لكن طبعا هو موجود معايا بشكل مستمر، هي دي الفكرة.
فعشان كده احنا بنستخدم الفي داش شو مع الحاجات اللي فيها توجل كتير، زي مثلا الدروب داون. مفيش موقع بيكون خالي من الدروب داون. التابات مثلا لو انا عايز اتحرك في تابات معينة. الموديل مثلا لو انا عايز اظهر موديل معين عندي في الموقع فبيظهر وبيختفي بشكل مستمر. فهنا انسب سيناريو هو الفي داش شو، لانه هنا بيحصل توجل كتير، يعني بيظهر ويختفي كتير. فانا مش عايز اعمل ري ريندر للكومبوننت او للعنصر ده بشكل كامل كل مرة. بينما الفي داش اف فهنا طبعا لما يكون في حاجة مش هتتغير بشكل متكرر عندي في الكومبوننت. ودلوقتي هندخل على الليست ريندرنج ونتعرف على الدايركتيف اللي خاص بيها وهو الفي داش 4. وطبعا ده زي ما احنا عارفين هو بيعمل فور لوب على الايتمز بتاعتنا علشان نبدأ نكرر العناصر في التمبلت بتاعنا. وزي ما انتوا شايفين كده قدرنا نعمل فور لوب على الايتمز في الاري اللي قدامنا دي علشان نطبعها ونطلع منها المسج من خلال كل اوبجكت جواها. وطبعا فيو جي اس بتدينا برضو ديناميكية اكبر علشان احنا لو عايزين نوصل للاندكس بتاع كل عنصر موجود في الاري او كل اوبجكت موجود في الاري، فبنقدر ان احنا نستخدم الطريقة دي علشان نوصل يكون عندي ايتم ويكون عندي الاندكس بتاع الايتم في نفس الوقت، ونقدر طبعا نطبعهم بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. كمان في حاجة جميلة جدا ان احنا نقدر نعمل ديستراكتنج او تفكيك اصلا للاوبجكت علشان نستخدم البارامترز اللي جواه بطريقة مباشرة. على طول كده نستخدم المسج بدل ما نقول ايتم دوت مسج وهكذا. وتعالوا نتعرف على اشكال تانية للفي داش 4 علشان لو احنا عايزين نعمل عملية لوب للعناصر المختلفة عندي في الكومبوننت بتاعتي. يعني احنا مش شرط نستخدمها مع الري فقط، احنا برضو ممكن نستخدمها مع الاوبجكت علشان نقدر نتعرف على البارامترز اللي جواه وكذلك الفاليوز اللي خاصة بيها. فده طبعا بيكون مفيد لما بيكون راجع لي اوبجكت معين من اي بي اي وانا عايز اعرف ايه البارامترز والفاليوز بتاعتها اللي جوه الاوبجكت ده. كمان بنقدر نستخدمه مع الرينج. لو انا عايز اكرر عنصر عدد محدد من المرات عندي في التمبلت بتاعي فاحنا بنقدر نديله رينج معين من المرات بيلف عليه، وده طبعا بيكون مفيد مثلا مع حاجة زي الباجينيشن مثلا. كمان بنقدر نستخدم مع الفور داش 4 الفي داش 4 موضوع التمبلت. والتمبلت بالنسبه لنا علشان انا ما اعملش عمليه رابر للعناصر بتاعتي او للاليمنتس بتاعتي بعنصر بيحصل له ريندرنج. فالتمبلت هنا مفيد لان الفيو كومبايلر بتاعنا ما بيقراهوش كعنصر اصلا بيتعمل له ريندرنج، لكن بنقدر نستخدمه كجروب مش اكتر يعني. وزي ما انتم شايفين كده قدرنا نستخدم التمبلت علشان نطبع القيم بتاعتي. كمان بنقدر ان احنا نستخدمه كنستد لوب. يعني نقدر نستخدم اللوب بتاعنا بشكل متداخل. لو انا عندي مثلا array فيها اوبجكت داخلية، كل اوبجكت اصلا جواه array خاصة بيه. فهنا نقدر نعمل 2 فور لوب داخليين علشان نقدر نلف على العناصر اللي بره والعناصر اللي جوه وهكذا. ودلوقتي في نقطة مهمة جدا مع الفور لوب وهي استخدام الكي. والكي بالنسبة لنا هي فاليو بتساعد الفيو كومبايلر ان هو يتراك كل عنصر موجود عندي في الاري او الليستة، علشان لو حصل له اي تغيير يسمع بشكل مباشر عندي في التمبلت او في ال HTML بتاعنا. وطبعا عدم استخدام الكي بيؤدي ان فيو بتستخدم الالجوريزم الافتراضي اللي بيعتمد على الاندكس، وده ممكن يسبب مشاكل. وبالاخص لو الكومبوننت فيها مجموعة من الانبوتس مثلا او الكومبوننت فممكن ينقل قيم لانبوتس مختلفة، وده بيعمل مشاكل طبعا كتير. علشان كده من الافضل ان احنا مع اي فور لوب موجودة عندي في الكود لازم نحط كي بيميز كل عنصر موجود عندي في الليستة دي. وطبعا هنا ده بيدينا ميزة ان احنا لما بنستخدم الاري ونبدأ ان احنا نستخدم الميثودز اللي موجودة بداخل الاري دي، زي مثلا لو احنا هنعمل بوش يعني اضافة عنصر جديد، او مثلا شيفت او بوب او سورت، اي حاجة من الميثودز دي. فهنا بيحصل تغيير طبعا عندي على الاري، فعلشان يبدأ يتراك اي تغيير بيحصل من خلال الميثودز دي فلازم نحط الكي بشكل يونيك لكل عنصر علشان يتراك التغييرات دي كلها.
كمان في نقطة مهمة برضو ناخد بالنا منها، وهي استخدام ميثودز زي الفلتر والماب وغيرها من الميثودز اللي هي بتعمل إعادة تشكيل أصلا للأري بتاعتنا. ففي الحالة دي هي الميثودز دي بترجع أري جديدة، فلازم نعمل إعادة تعيين أصلا للأري الجديدة دي على الفاريبل بتاعنا. يعني هنصين الأري الجديدة اللي بترجع لنا من الفلتر أو الماب لنفس الفاريبل علشان يقدر يشوف التغييرات اللي حصلت فيها، وهكذا. ونيجي النقطة أخيرة، وهي استخدام ال V-4 مع ال V-F، وهي لما نعمل كونديشن معين أو شرط على نفس العنصر لما نيجي نعمل for loop. وده طبعا مع فيو 3 هيعمل معانا مشكلة أو ايرور، يعني لأن هنا التنفيذ مع فيو كومبايلر بيدي أولوية للإف عن الفور. فلو الاف معتمدة على عنصر داخلي تبع الفور، فطبعا العنصر ده ما تعملش ليه ريندر لسه علشان الاف تقراه، ففي الحالة دي طبعا هيطلع ايرور. قبل كده قبل فيو 3 كان الموضوع بيمشي لكن بتحذير طبعا، لكن مع فيو 3 ده هيعمل ايرور طبعا مع الكومبايلر بتاع الفيو. وعشان نحل المشكلة دي هنستخدم أول حاجة موضوع التمبلت، اللي احنا أصلا نربر الفور لوب بتاعتنا في تمبلت، وبعد كده الكونديشن نستخدمه داخليا على العناصر بتاعتنا. فكده عملنا ترتيب للأولويات علشان الكومبايلر يشتغل صح. طبعا في طريقة تانية هناخدها طبعا خلال الحلقات اللي جاية بطريقة أوسع إن شاء الله، لكن بشكل سريع كده في حاجة اسمها الكمبيوتد. والكمبيوتد بالنسبة لنا هو بيكون عبارة عن متغير هيرجع لي قيمة، القيمة ديت بقى المفروض اللي أنا هقراها عندي في التمبلت. اي تغيير بيحصل على القيمة دي على طول بيسمع عندي في التمبلت. فزي ما احنا عرفنا قبل كده ان الفلتر والماب بيرجعوا لي ايه، بيرجعوا لي اري جديدة لما بستخدمهم على اري علشان مثلا نفلتر القيم اللي الداخلية بتاعتها، فبترجع لي اري جديدة. فاحنا كده بقى هنعمل عملية فصل ما بين الكونديشن واللوب. الكونديشن هنستخدمه في السكريبت، واللوب بيشتغل عادي عندي في التمبلت بتاعي. فهنا الفلتر هترجع لي طبعا القيم بناء على الكونديشن اللي انا حددته، والقيم الجديدة او الاري الجديدة هعمل عليها فور لوب عادي خالص زي ما انتوا شايفين.